الفلوان الزول فلوان أسدو سادون مثل فيون أسرون الفيلم إفرج غاسكاكي سي ان فيلم نغاسالو تواخد من كواس 2003 من 2003 كتمور في الألمان رياليزاتور نوسيرويغينا دا الألماني اسمه وولفغانغ بيكر لو تيتر الفيلم هنا سي جود باي لينين كي طالع معاكي جود باي لينين الشغل يسمى وسارويكي جود باي لينين خاطر يتمسليد فيه التليث مثمور الالمان كسكواسن تاكارك كسكواسن 80 امي يغلي البلوك ني سوسياليست لو بلوك دو لاست ويديز دغنق خاطر الالمان تفضى في سين يحريشنا بنو غالف فاش تاقينا بنو غالف قصيتاقينا شويه كغارزه دونك إمي يغلي لو مور دو برلين يغلي تسدغني لو بلوك دو لاست شفتي وذيك زدغنا كني بلاست لا نتعقبنا كاكي جود باي لينين فاكي فيش اسمها كاكي صافي دير باي باي لينين نغار ثلاثة لينين خاطر لينين داكي سامبوليزيد لو بلوك دو لاست أدروغال رمزروي أشوغر premièrement le genre الفيلم هاكي سي اون كوميدي هيستوريك سي اون كوميدي خاطر لازقس ضلصة هيستوريك اللي لازقس ومزروي دونك لو رياليزاتور هاكي يشود لا كوميدي ياك لو مزروي ضلصة ياك لو مزروي أدنوغال رمزروي كني تزرام قاعدة طرا ذاك راغلان ويسين سكواس 1945 خير سكواس نابليون 1949 الألمان تفضى في سين يحريش أحريش نلاست يكتب عن الروس نغ لو ار اس اس كالوقتني أحريش نومالو نغ لوست مقارن لا ريبوبليك فيدرال d'Allemagne كالوقتني سي سا جو بونس يتبع l'Ouest. Donc, l'Est, la RDA, la République démocratique d'Allemagne, que c'est l'idéal Linus, mais il y a un TDMSA, il y a un politique, il y a un إحريش نتودرث. الألمان لا يعرفها تداد أمريكان فرنسا الكنيز وكيث les capitalistes dans le bloc de l'Ouest. Donc en 49 et puis en 60, les années 60 début des années 60 بدنا مسنون le mur de Berlin dans الحيط Berlin le mur de Berlin يفرق ثمانين ثمان نخ الألمان ترى في سين يحريش الألمان l'Est l'Allemagne de l'Ouest. Alors Berlin-Est plutôt, Berlin-Ouest. L'armée c'est les capitales نسنث مرات la Berlin-Est qui est la capitale de la RDA, Berlin-Ouest la capitale اللي يعرفها. الوقتني les Allemands de l'Est de l'Ouest وزمرنا قاعدين زمرنا زقرن لا فرونتيير. دونك لان بزاف الغاشي يتعداين داغني لا فرونتيير الاولني كلونديستينمون ابري يعار الحق باش دين دون فاصون كلونديستين سورتو ويدي تسن كلاستر الويست. دونك en 89 1989 émigré le mur de Berlin émigré l'Allemagne ديال تموت لا ريونيفيكاسيون قبل لكني لا نتكرا لي مانيفيستاسيون دونك غير لي مانيفيستاسيون هادي على داخل الفيلم هادي ثردنا على الفيلم دونك الفيلم هادي تمسلايت فيوث نطوث يروح نتزر دي فوناكا بارازار
داخل الخضران تروح على السوبر مارشي هنا تفاد بارازار ميسي لا يوث لا مانيفيستاسيون لا مانيفيستاسيون لا بوليس ريبريمين ستادير وثن ويدي ديفغنا كنا نتمسبانيث الور كني تزرا كني ميسني تووث ثغلي قلكوما صافي دير سان بروبليم كوليس كاردياك ايتترا تغلي قلكوما جوست غير تشيوين طمطو تاكيت تمغناس تمقرات ناس اون غروند ميليتانت كومونيست اوكي دونك ليستوار سا سباس برلين است دونك كني تزرا كني ميس غليا كني تغلي نتا بالكوما امي جوان 90 ستادير امي نبدو 90 امي تكار الحالات تبدل ستادير الالمان تغال اونيفي تو دونك تغال ديو تمورث نتات ديو تمطوث يقوم ننس لي ديال نينينس ستادير من تسعة شغل من ان ايديال ديفيرون بارابور او كابيتاليزم دونك نتات لا سيتي اون كومونيست الور داش يقدران طبيب نينيس وقشيش نينيس نيس يماك ولا قرا تزور بلي لا ريونيفيكاسيون ما ثبيتش الخبر بلي لا ريونيفيكاسيون يزمر حاله تمث قشيشني ام كيخدم يروح يكري دوك يخدمو كل مجهود ديس باش هادي كريي ان ديكور خام نسن ان ديكور شغل امزيخني شغل قبل ما ثغال الالمان اونيفي ستادير par exemple l'immeuble c'est l'immeuble l'époque communiste la musique c'est la même chose la télévision il était obligé de créer de nouvelles émissions la télévision باش تمطوثني تنمو مازالوا ثملا الالمان اتسيتيرا اتسيتيرا لازم تستطيع مليح ستاديرو حريشاكي ميم باغ اكزومبل يروح ديال الماكله كاكي لي بواطني دو كونسيرف لي كورنيشون تبغاوي ذاك لا بيريود ني قبل لا ريونيفيكاسيون دونك باش دياف الماكله ناكني يعرف الحال خاطر غالب نكشمد لي سوبر مارشي جديد كشمد بار سويت كوكا كولا كشمد ليبراليزم دونك يعرف الحال لوري تناديك لي بوبال مكاز ديال